بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا ورتل القرآن ترتيلا. حامل المسك. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. حامل المسك تقدم ولفظنا البر فمن بالمزلقا. خلقت كتب جد كربا بفتح مخرج على الأول سبا. كبيرة خيس لدى الوافية أتبع خيس عند وقت. القاري آصف ضياء العصري. آلي والياء الياسين بانفصالي والوقت وعرف من تلاها. آلي في تحفة السمندية في تجريد الكلمات القرآنية. والوقف تام حيث لا تعلقا ولا كذا رياضة والأخذ والنفوى يعرفي. خمسة تعيسة للعلامة وللسمنودي إبراهيم. وهذا نظم جامع في تجريد القرآن الكريم. للسمنودي إبراهيم ابن علي كن به رحيما. فهو أسير تقديم محدثكم أحمد. قال أسير الذنب إبراهيم شخاصة السخ عنه يا كريم. أحمد ربي دائما مسلما على إمام الأنبياء محمد والآل والأصحاب وقارئ مجود الكتاب. قال أسير الذنب إبراهيم شخصة السخ يا كريم. شخصة السخ يا كريم. أحمد ربي دائما مسلما على إمام الأنبياء مسلما على إمام الأنبياء.
محمد والآل والأصحاب وقارئا مجود الكتاب قارئا مجود الكتاب وبعد فالتجريد ختم لازم من يترك التجريد فهو آثم لأن ربنا به قد أنزل وبالتواتر إلينا وسلام وبالتواتر إلينا وسلام وقال آمرا به مؤكدا ورتل القرآن يا لجودا ورثناه كوفه والابتداء وذاك في كون علي وردا وذاك في كون علي بردا وقد يزيد القول لحسنا ولا